ازاي حسام حسن قدر يستغل محمد صلاح علشان يخرجنا بالكوره؟ وبصراحه اللي مستغربه اكتر هو ازاي اقنعه اصلا ان هو ينزل يدافع في اوقات كتير جدا تحت الكوره بالشكل ده. حسام حسن كان بيستغل محمد صلاح وقدرته ان هو يقدر يحافظ على الكوره لوقت طويل شويه، وطلب منه ان هو ينزل في نص ملعبنا ويعمل زياده عدديه، وان هو يقدر يستغل ده ونخرج بالكوره بشكل سلس وبسهوله جدا. وصلاح عملها اكتر من مره، زي اللقطه اللي في الدقيقه 10 دي مثلا، صلاح نزل وبيستلم وبيخرجنا بسهوله جدا عادي جدا. وفي الدقيقه 13 برضو هاني بيديله الكوره، ولا مش فاكر كان مين اداله الكوره ساعتها، وصلاح قدر ان هو يطلع هاني وبسهوله جدا قدرنا نوصل لكوره ومرحله خطره جدا، بس هاني استغلها غلط. ونفس الكلام برضو في الدقيقه 45، والموضوع ده استمر كتير جدا في الماتش. ومحمد صلاح مع امام عاشور كانوا منفذ كبير جدا لينا، وتحديدا في الخروج بالكوره. ورهان ونجاح حسام حسن وتحديدا ان هو يلعب بحمدي ومروان 2-6 وقدامهم راس المثلث امام عاشور علشان يقفلوا على خط النص بتاع منتخب كوت ديفوار، كان رهان نابع من مذاكره الخصم، ورهان ناجح بشكل كبير قوي.